بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو l'astomie. Une stomie est une déviation chirurgicale d'un conduit naturel dans le cas le plus commun, les selles ou les urines sont donc recueillies dans un poche ou un sac, peut être temporaire ou permanente. لهنا اليوم رايحين نعتو لكم كيفية الشانجمون دو بوش دو كرايا، ورايحين نعرفوا لكم الحالات اللي نلقوا فيهم لي بوش هذوما دو كرايا، وهما جينيرالمون نلقوهم في لي باثولوجي ديجستيف. عندنا لهنا الجهاز الهضمي، هو لهنا قدامكم الجهاز الهضمي. الجهاز الهضمي جينيرالمون توقع فيه دي باثولوجي، امراض. من بين الامراض هذه كاين دي باثولوجي يحكموا لو كولون، وكاين دي باثولوجي يحكموا لي زانتيستان اغريل، الامعاء الدقيقه. جينيرالمون كاين بوكو دي مالادي اللي بروفوكون qui peut toucher les intestins grêles ou le côlon، ويخلوا الانسان يروح للطبيب، والطبيب يبعثوا للجراح، والجراح يقوم له بعمليه جراحيه مستعجله. من بين ليستومي هذوما كاين زوز دو سورت دو ستومي. كاين ليليوستومي نلقاها في اليوم، كي تجي جينيرالمون دون لا بارتي دروات في اليوم هنا، دون لا بارتي دروات في اليوم هاو هنا. ولا كاين لو كولون ستومي، لي كولوستومي اللي تجينا في الكولون، نعدلوها في الكولون جينيرالمون في الكولون ديسوندون، ونسموها كولوستومي. هاي كتبتهم لكم هنا. قلنا ليليوستومي اللي تمشي لليوم تجي في لابارتي دروات، والكولوستومي تجي في الكولون، في الكولون ديسوندون في لابارتي غوش. اليوم رايحين نعدلو كيفاش الطريقه. مثلا عندنا مريض، درك البطن تاع المريض هنا، هذا البطن تاع المريض، ويعدل لك المساهم البطن تاع المريض هذا عاد البوش اون سوبوزون مركب بالبوش، وعاد الانستومي هنا. هاد الستومي البوش هذه رايحه تتعمر جينيرالمون باللي ماتيير فيكال، بلا ماتيير فيكال بلي سيل يعني تتعمر. ونحن عندنا طريقه لازمنا نبدلوا البوش هذه للمريض. واش لازمنا نحضروا؟ لازمنا نحضروا دولو تياد في البانيات هذه، دولو تياد، الماء مذوب، لا يكون بارد ياسر ولا يكون سخون ياسر، pour ne pas irriter la peau de la stomie. لازمنا gants de toilette اللي نغسلوا بها، لازمنا gants non stériles propres، لازمنا سيزو بير دو سيزو، ولازمنا دو كومبريس نون ستيريل ولا 3 كومبريس نون ستيريل باش من بعد نشيحوا بهم. اول حاجه المريض رايحين نعلموه، نقولوا له بلي رانا باش نبدلوا لك البوش تاعك هذه، ونغسلوا ايدينا كما العاده، نعقبوا لي جيل هيدرو الكوليك ليدينا، نعقموا ايدينا، والباب يكون مقفول والطاقه، ولا نعدلوا البارافون. درك مثلا رانا مع المريض هو اون سوبوزون راقد هنا، هذا لابدومين تاع المريض، هذه لا بوش دو كرايا. رايحين درك نحوها اوتوماتيكمون، رايحين نحوها بالعقل. ها هي نحوها بالعقل، ولا نحوها بالعقل ولا نحوها دو بريفيرونس. هذه اون دوا لو جيتي، وبعد ما نرموها في ساشي نقفلو عليها. رايحين صدير نمثلوا ونفهموكم. درك هذه ابلي دو مالاد، هذه كرش المريض، هذه ستومي اللي عدلها له الطبيب. لا ستومي تشوفوا فيها بريسك روز وبارفوا روج كيما لانتيريور دو جو، كيما لا ميكوز لانتيريور دو جو. حنا كنا لداخل كي نطلو نشوفو لا ميكوز نلقوها جينيرالمون ابوبري كيما لا ميكوز نلقوها كيما. هم لوريفيس هذه اللي عدلها الطبيب
في الكولون ولا في اليوروسومي في لي زانتيستان غران تسيب لينا لي ماتير فيكال، سيتادير هذه تسمو نقدروا نقولوا عليها سي اون انوس ارتيفيسيال عدلها الجراح باش المريض يولي لي سيل تاعو واللي يمشي يعدلهم بار بوا بار لانوس يولي يعدلهم بار لا بارتي هذه في لانوس ارتيفيسيال سوا في اليوم ولا لو كولون ديسوندون. Maintenant, qu'est-ce qu'on doit faire؟ نحينا البوش، درك رايحين نحكموا الكون هذه ندخلوها في الماء، فوالا في الماء، شوفها ندخلوها في الماء ورايحين دوسمون ننظفوا لابارتي هذه، ما نحكموهاش نحكوها هكا ونعدو فرطمون حتى يولي كاين ديستينيمون، باسكو لابارتي هذه اي تري سونسيبل، باسكو تري فاسكولاريزي يقدر يجري منها الدم، دونك بالعقل ننظفوها. كاين ديسيل هنا على طراز ديسيل ننظفوه ليكيد ولا كذا ننظفوها ممكن نزيدو نبلو ونزيدو ننظفو مرة أخرى ونبلو نزيدو ننظفو أخرى. كملنا اون سوبوزون بلي كملنا النظافة تاع هذيا، درك واش بقى لينا؟ بقى لينا اون فوا دو سيشي نشيحو لابارتي هذيا. كان عندنا السافون دو مارسيل نقدروا نغسلوا بالسافون دو مارسيل باسكو السافون دو مارسيل لي افيكاس، اما لي برودوي الاخرى وكذا رايحه تعد لنا اون ايريتاسيون ودي ديمونجيزون دو برولور في لابو. هنا تلهب لينا لابو تولي عندنا اون ايريتاسيون حكاكه ويحمار لابو وممكن حتى يتجرح. دونك ما نعدوش لي برودوي ولا لي مارك الاخرين تاع لي سافون، نعدو كان السافون ليكيد ولا دو لو سيك. قلنا اون فا سيشي نشيحو دوسمون، قلنا اون جامي فروتي بور نو با سيني لاستومي هذيا. فوالا بعد ما كملنا شيحناها رايحين هذه لابوش، هذه لابوش دو كرايا. فوالا هذه لابوش دو كرايا، فوالا هذه لابوش دو كرايا. هذا يركب في لاستومي، هذه يركب في لاستومي، ستادير لو ماتير فيكال يولي يدخلوا هنا في الساشي، والساشي هذه تتعمر. احنا اوتوماتيكمون ما نخلوهاش محلوله، دوك نركبوها. دوك نعطيكم كيفاش نركبوها لابوش. اول حاجه نعدوها لوريفيس هذه تاع لابوش ماهيش قد الستومي، ماهمش قد دونك اون فا كالكولي ا بي بري. فوالا دونك رايحين نوسعوا شويه في لوريفيس هذه تاع ستومي، رايحين نوسعوا، نحاولوا ما نقطعوش لابوش باسكو سيزو ماضي كان ما نستحفظوش. فوالا on va couper au cercle. Voilà. درك لوريفيس اللي بون نسيو نشوفو هنا اللي بون. درك لابوش هذه كان راقد في لوبيتال اليتي مالاد راقد ما يتحركش، نعدوها له في كرشو هك البطن تاعو، رجليه مثلا رايحه هك وهذا البطن تاعو نعدوه هك، وكانوا يمشي ويخرج لبرا كذا نعدوه له هك، او نقفلوها من بعد من هنا ويلبس قش ويخرج نورمال. برشا عايشين بها ويدوروا برا ويخدموا نظاف وكذا وكل شيء. دونك كانوا راقد في لوبيتال نعدوه هك، وكانوا يمشي لبرا تهبط على حساب رجليه هكا هاو راكبه هكا. داكور درك رايحين ننظموها من هنا. فوالا ننظموها من هنا. فوالا نقفلوها هكا. فوالا نقفلوها ونحوها نحو من الاحمر هذا. فوالا وهذا نلقو هذه تركب ديريكت فيها كول، تركب ديريكت. فوالا نسوبوزون المريض راقد في لوبيتال نعطوها له هكا. فوالا درك الليكيد يخرج هنا اون كا دو ماتير فيكال، ماتير فيكال تخرج هنا في المريض هذيا وين تتعمر نزيدو نبدلوها نفس الشيء اللي درناه. درك حنا المرضى جينيرالمون نكسبليكو لهم كي يجيو خارجين من السبيطار، باسكو ساعه باسكو هذيا سوا يستعملها الشخص
تومبوريرمون، مثلا يعدل له العمليه الطبيب ويقول له ترجع بعد 3 اشهر ولا كذا، نعدل لك لانستوموز، نرجع لك المسار في بعضاهم وترجع عادي كقبل. وكاين اخرين يعيشوا بها ابي، ستاتير يبقى بها ابي، دونك نفهموه، نقولوا له فوالا ها واش باش تعدل وكيفاش تبدلها والطريقه اللي تبدلها. ونتمنى ان يعجبكم هذا الدرس، يتبع هذا الدرس. لا تنسونا بجيم واقتراحاتكم والكومنتير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.